انا بنية تونسية شدة وحدي ثمية بسترة العلي علي عندي واللي فيك واللي فيا. مرحبا بكم مرة الكوليكتيف اللي اوفير اتو براتيك ارتستيك اخرى غير الراب وغير الموسيقى. يا دي فوتوغراف يا دي فيديست يا دي بانتر يا دي في كي فون دو لا جرافيتي فما دي رياليزاتريس ما يونتي اوراق والموند نتاع ال ان بي والبوب على خاطر الفكره كانت اقتحام المجال هذاك والغرام اللي لم اللي هو مجال سكسيست وميزوجين عادة والغرام اللي لمنا اللي هو الغرام للموند هذاك متاع الهيبوب والراب والموزيكا هذيك. عام 2006 ولا 2010 ما كانوش يشجعوا ما كانوش جملة مع الفكرة ما كانوش يأمنوا اللي نحكي هذيك تنجم تصير. توا تنجم تقول اللي سي مون شوا ماهمش يشجعوا أما ماهم زادا يبخلوا لوت où c'est ton choix, où il faut assumer. Quand je vous dis la clé, dis-moi que tu ne t'entends pas la clé et dis-moi que tu essaies de faire la chose que tu veux faire et que tu veux faire la chose pour te wasser et pour te faire la grâce. Et je ne suis pas d'accord, tu vas te dire que tu m'entends. Je suis qui t'a donné le nom de l'Ansou Souria. Je suis qui t'a donné le nom de l'Ansou Souria. اليوم نسمعكم وسخوذنيكم وشوية كابيتاليزم ترجعية.